رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شافع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين আমাদের সম্মানিত প্রিন্সিপাল স্যার এদিকে ঘুরান তাকান এদিকে الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا عمر رضي الله تعالى عنه الصلاة والسلام عليك يا أبو بكر رضي الله تعالى عنه الصلاة والسلام عليك يا عثمان رضي الله تعالى عنه